أي مشروع معماري بيبدأ بفكرة معينة أو كونسبت مثل ما بنعرف، وإذا كان من الصعب عليك إنك توجد هي الفكرة أو كنت عم تتساءل كيف ممكن المعماريين يطوروا أفكارهم بالتصميم، فهذا الفيديو والفيديوهات القادمة رح تساعدك بهذا الشيء، ورح ورجيك الطريقة اللي بتبعها أنا شخصياً لأي مشروع بدي صمم. بكل بساطة الكونسبت أو الفكرة المعمارية هي الفكرة اللي بتدعم المشروع من البداية للنهاية من خلال مرحلة التصميم. لأي معمار الفكرة أو الكونسبت هي اللي بتميز أي مشروع عن مشروع تاني أو مبنى عن مبنى تاني. بشكل عام الكونسبت أو الأفكار المعمارية بتتطور مع الوقت من خلال تطويرها على المساحات والفراغات أو الكتل اللي عم نصممها. ومثل ما ذكرنا من قبل، أي مشروع معماري بيتأثر بمجموعة من العوامل مثل الموقع العام أو الضوابط والقوانين المعمارية وغيرها. كمان الأفكار بتتأثر بمجموعة من هي العوامل. العوامل هي كالتالي: العامل الأول اللي ممكن نستوحي منه الفكرة المعمارية هو الموقع العام. الموقع العام أو العوامل المجاورة للمكان ممكن تعطي إلهام معين للمعماريين ليستوحوا الفكرة المعمارية الخاصة فيهم، أو ممكن تكون الفكرة مرتبطة بشكل أساسي بالعوامل الفيزيائية للموقع العام، وبتم ترجمة هاي العوامل عن طريق التصميم. شخصياً بفضل أني استوحي أفكاري المعمارية من الموقع العام، وهذا الشيء اللي بيخلي المشروع مريح للمستخدمين أو الزوار من الناحية المناخية أو الناحية الاجتماعية. لحتى نقدر نستوحي فكرتنا المعمارية من الموقع العام لازم يكون عنا دراسة شاملة عن الموقع، واللي سبق وذكرتها بأحد الفيديوهات الماضية واللي ممكن تشوفوه من خلال الرابط بالوصف. الفكرة المرتبطة بالموقع العام ممكن تكون تكملة للعوامل الطبيعية أو ممكن تعاكسها، وممكن تتبع شكل الأرض وممكن تكون مختلفة بشكل تام. ممكن ترتب الفراغات الداخلية باتجاه الخارج أو العكس. طبعا الموقع العام لحاله ممكن ما يكون كافي لنستوحي منه أفكارنا المعمارية، بس طبعا ما في مشكلة. العامل الثاني اللي ممكن نستوحي منه أفكارنا هو العميل، أو ممكن نقول client concept. الفكرة المستوحاة من العميل بتأثر تأثير جذري على التصميم، مو بس من الناحية الجمالية ولكن أيضا من الناحية العملية وطريقة ترتيب الفراغات وتصميمها. يعني مثلا شو هي المساحات الأكثر أهمية بالمشروع، وشو هي المساحات الأقل أهمية، وكيف ممكن نربط هاي المساحات ببعضها. طبعا إذا استوحينا فكرتنا المعمارية من العميل فهذا الشيء رح يأثر بشكل كامل على الناحية العملية. ممكن يأثر على الناحية الجمالية ببعض الأحيان باستخدام مواد معينة أو ألوان معينة العميل ممكن يطلبها. مثلا ممكن العميل يطلب أنه المشروع يركز على مساحات لاجتماع العائلة أو اجتماع الأصدقاء. كمان ممكن يطلب مساحات بتوفر خصوصية معينة مثل مساحات النوم. ومن هون ممكن نطرح فكرة أنه البيت يتكون من كتلتين مختلفين، ونربط هدول الكتلتين بطريقة معينة بحيث يتم المحافظة على الإطلالة والمحافظة على الخصوصية لكل كتلة من هدول الكتلتين. طبعا أثناء العمل على التصميم يفضل ترتيب المساحات من حيث الخصوصية، يعني المساحات العامة مثل مساحات اجتماع الأصدقاء، والمساحات اللي بتتطلب خصوصية تامة مثل مساحات النوم. من خلال هاي الدراسة ممكن نطور فكرتنا أكثر وأكثر، وممكن نطور كيف هدول المساحات بيرتبطوا مع بعضهم، وبكل مرة ممكن ننتج سكتش أو دياجرام بيشرح طريقة تأثير هاي العوامل على التصميم. العامل الثالث اللي ممكن نستوحي منه أفكارنا المعمارية هو المواد أو material concept. كثير من المعماريين العالميين بيستخدموا مواد خام بمشاريعهم. طبعا القصد من استخدام هاي المواد هو إظهار بعض الجوانب الفيزيائية لهي المواد. مثلا الإسمنت بيوحي للصلابة وللقوة، ومثلا الزجاج بيوحي للنقاء أو الصفاء. وإذا كان بدنا نعبر عن ترابط المشروع بالطبيعة مثلا ممكن نستخدم الخشب بشكل أساسي. بالأخير كل مادة ممكن يكون في قصة معينة وراها بتساعدنا لتحويل المشروع المعماري من قصة خيالية لواقع فيزيائي ملموس. من العوامل الشائعة كمان لإنتاج أفكارنا المعمارية هي العوامل الفلسفية، يعني مثلا ترابط المشروع بالمجتمع، تأثير هذا المشروع على الأفراد، أو مثلا تأثيره على الحالة السياسية بالمنطقة، وغيرها من العوامل الفلسفية اللي ممكن ترتبط بالتصميم. طبعا العامل الفلسفي ممكن ما يكون واضح بشكل مباشر بالمشروع، ولكن هو عبارة عن قصة بيربطها المعمار وبيترجمها بطريقته الخاصة عن طريق التصميم. العامل الأخير اللي حابب أذكره
هو ارتباط المشروع ببعض الأشكال المميزة. يعني مثلا إنه يكون الشكل العام بيشبه أحد العناصر الطبيعية، يعني مثلا زهرة مشهورة بالمدينة أو طائر مشهور بالبلد. طبعا هاي الأفكار ما لها حدود، وممكن يتم إنتاج مشاريع معمارية ناجحة من خلال هاي العوامل. طبعا هاي العوامل رح يكون لها تأثير بشكل مباشر على الكتلة الخارجية للمبنى أكثر من الناحية العملية للمشروع. الناحية المهمة اللي حابب أذكرها إنه أي فكرة ممكن ناخدها لمشروع معين، إنه نحاول نطور هاي الفكرة لوقت كافي. كل ما حاولنا نطور الأفكار رح نوصل لحلول أكثر إبداعية تخدم المشروع تبعنا. ودائما ذكروا إنه بمرحلة التصميم من المهم جدا إنه نناقش التصميم مع أشخاص تانيين، يعني مثل الزملاء بالعمل أو زملاء الدراسة، لأنه كل شخص ممكن يكون له نظرة معينة تختلف عن نظرتنا لهذا المشروع، وممكن تخدم هذا المشروع لحتى نطوره أكثر وأكثر. إذا ساعدكم هذا الفيديو بأي طريقة لا تنسوا إنه تساعدوني وتضغطوا على زر اللايك والاشتراك. طبعا هذا الشيء بيساعدني إني أطور المحتوى أكثر واستمر على عمل على مواضيع تانية. شكرا جزيلا والسلام عليكم.